وبعد قراءة أول صفحة تبدأ حكايتنا الخيالية وننتقل إلى عالم مختلف وزمن آخر. وبعد قراءة أول صفحة تبدأ حكايتنا الخيالية وننتقل إلى عالم مختلف وزمن آخر. جديدة في قناتي مهتم بمحتوى تعلم رسم باحترافية. لا تنسى الاشتراك في قناتي تفعيل جرس ليصلك كل جديد في قناتي أنشاء الله. أتمنى أن يعجبكم فيديو. لا تنسى اشتراك ولايك وتعليق وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد في قناة أنشاء الله.